كلكم لزناتي مدب تخلت خمي كنيكم كمي وعيلكم سخم دلو حتىكم إدني إتم حدثي نابزناتي channel تمتخاء بيلكم نكو عدا حن متأخم كبلكم فتو تلزي نايلو مين بدو بيكا كبراتي زي بزعبا سان سكريم إيو سان سكريم بين تكمون كنهلو نخلينا سلزي تناي سان سكرين أنا نبعلي إتي فلليو درجات كله فلتو عينا وركن سلزي حجي من البات تي حسابات مكفال صبو سلزي خانة ويكا من زخخال صبو سلزي خانة نيشتيناتي تيب كبكن دالي كزخخركن مالتي تندق أنستي حواتي ويون إتن زيت تقاما بزحت علينا شلل نأزلو كنهلو نخلينا نايقدن كل سب إتي تقوم ترديسي يتقبري مالتي يكونن ولا جمير كام قدافون علو مالتي سلازي جمير كام قداف حدا حنت خباخن أنا ونالوخ مالتي سخنا نقر تجمرو كتقمني الكامو أمنكو خاطا قارطو مالتي سلازي تمقرات كاني تقم خباك عيكالني سلازي سانسكريم زي سانسكريم تقمانت زي تاناتي أنا تقما دلوخ حجي زي حجي تا 99% كابناي صحي قررتات كالا خللي مالتي سلازي እተን ዘይተጥቀማ ኣሕዋተይ ድሓን ፀገም የለና ኣኽንቲ ንደቅኽን ብዝያዳ ብፍላይ ከምዚ ለንቅነ ተቐነየ ኣዝዩ ብርቱዕ ፀሓይ ናብ ምሕንባዝ ክኸዱ ከለዉ ይኹን ናብ ትምህርቲ ክኸዱ ከለዉ ይኹን ብተገዳስነት ኣነ ክንደ ጥቀማ ይመኽረክን ኣሕዋተይ ከምኡ እውን እቲ ሳንስክሪን ትፍልልይ እንታይ እዩ ሓደ 30 ኣሎ እቲ ሓደ ከዓ 50 ማለት እዩ ልክዕ ከምዚኣ 50 ፕሉስ 30 ፕሉስ ይብል ማለት እዩ ትፍልልዩ ስለዚ أنا حجي إزخ جزء خلّه خد محجي بدي تي حمسة سي أوكي أزي تقامي تقوم باليمبر دي بقى تي تقوم تردي أيكم كل مالتي جن تي فللي إنتايو إفي بي كله تي إفي بي حجي تايو تقول أي تجرر تناي تحين ديو SPF كعني تي كابتناي تحي ذكر خلنا تي سانسكرين مالتي سلازي تي SPF 30 و50 نحكوين أو يتفللي سلازي تخنقوز أدلنا نحنا أنا زمهركم تي 5 مالتي 5 98% كم نايت حيث جررت سلز كلا خلنا نسخن تكم أنا يمخركم مالتي تكلت يحدا خينو جن أتا 5 هاني زي حجي 99% كم نايت حيث جررت كلا خللي مالتي نسوت رايدي كونه تقطنا في الله كم زناتي ندحر ده اللهم كين كني حواتي تسلم زقبر أنا حجي ما دالني ديد لين سامنا مسايدي كيد حدا تتقيمخ أنت يخون عنفرور يقبر نعبنت حجي زي دافيد بهال سامنا عند حدا تتقيمه أنا دخلنا سامنا يتكمني أبقطي بس عند حدا تتقيمه لا عطيفه أتي كم زي بقت عنفرور يقبر قطي مالتي حجي جن بتعمي طبق كنا تتهلو كم خبر كله جن دقي أتي قطي قريتها يكنا خوناي مالتي عبسال استخاني قال بعلي مدلوات غيره زلكيو علنا مالتي قال خازيا فلا كم زلن كنا دقني صحي ابغزي صحي زيا مالتي نغوتسي قدم موطانا زيا نلكيا موني تي قطنا ساتي وي صنح بس هاي طمنا مال سلازي እዚ ጠቕመና ካብ ናይ ምጭምዳት ካብ ዕንፍሩር ኣብ ካብ ገጥና ዝወፅእ ፀሊም ነዚ ኩሉ ይከላኸለልና ማለት እዩ ይከላኸለልና ተኮይኑ ሓደራ ኣብ ግዜ ፀሓይ بقبو نكو كن أب دقينا مقامت نقبر لما كنذكره منتي فلاينتهم دقنا خاني أبيت مرتحجي أب حس علوهم يوصو قلا يقوي يرهصو سلازي قلتي فوت دخانتي قطعو من هاي تقعتي قرباتهم يكالا خلال مالتي نعنا خاكم كم زناتين دحر دا أخوين كن قد كن قربات كن تنقاف دحر دا أخوينو ماذا دحر دا لك كوينو عزي خاي أخاك كنتي ويكاتن قاقات قبرو مالتي سلازي أنا حجي سأليم سامنا سدي كوينو كال سامنا أيتكمني قطعي كال سامنا دحر تقيمة طوالي قطعي ويبقى عنفرور كلا تخون مالتي حجيز ماذا نيرنا أنا ماذا قطعم حجي كم سريع دلهم دارقا خيدي نيشتي دلن نمبر كيدي دارقا مالتي سلازي سامنا تسألي من دحر أودي أنا كي تحت أوكي دقن كحت بايك قالني بتخون سامنا غيره أي حت أبني قطعي تخون جن أبزي تقايس لدله لما تروح دارك حدا جزيت دي دونجي أبتقايس لدله أم ناتشورال بين كلا لكن من أربعة كم زناتي ماذا زل لكن مو سامنا سام عكن سأنكن حوات نحرد عليهم كانت تسلم سامنا فتنا يخ
جن تسلم سامنا حجي أب ناتشورال فينكل يزركب أم ناتشورال فينكل يزجزو أنا تنكم تشجر حوات ندحر داليخن أم ناتشورال فينكل سامنا تسلم جزيخن كتحت أباي مخركن كلا كم دخلت أنا حكو أزيا أب جزية قري أب جزية زحلقة أزيا كمان ولا سامنا نايزيا كمان سامنا لوازيا ولا سامنا نايزيا حجي سامعني ناي زيالو شنو ولا سامنا نايزيا حجي سامعني ناي سامنا نايزيا يتقمي مالتي أنا جن بوزحي إذا حجي هجوز أخلوه نزي سامنا ثمالي إني رجين زي عباية نوي حط أنحت غالية سامنا جن نايت أنحني سلزي أن بوزحي تقوم أنا تسلم سامنا أي مالتي سلزي ناتي مدب زيات مثل نيرا كبراتي عين وحلقني تخون حتى تحرد عليكم كان أبوها كومنت صحف عليكم بروح مشت